السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وصلنا للدرس الأخير والدرس العاشر. الدرس الأخير بالنسبة لي كونسيبت دو باز اللي متعلق بلو سيستيم كونطابل نونغيسترومون. غادي نهضروا على لو سيستيم كلاسيك. L'organisation comptable selon le système classique repose sur l'utilisation d'un certain nombre de documents. يعني تنظيم المحاسباتي، يعني كيفاش l'entreprise كتانجستري لي زوبيراسيون ديالها. في الاول اول حاجه خص يكونوا عندنا دي بيس كونطابل دو باز ولا الاليمون جوستيفيكاتيف ولا لي بيس جوستيفيكاتيف. يعني l'entreprise قبل ما تسجل شي اوبيراسيون ضروري خص يكون عندها دي بيس جوستيفيكاتيف. باغ اكزومبل لا فاكتور اللي كيصيفطها لو فورنيسور ولا اللي كتصيفطها هي لو كليون، خصها ضروري تكون باش تكتب في لو جورنال ديالها لوبيراسيون داشا ولا دو فونت. ابري ملي تيوصلوها لي بيس جوستيفيكاتيف كتمشي تتسجل لي زوبيراسيون في لو جورنال، واحد لو دوكيومون ان نوفو دوكيومون اللي سميتو لو جورنال. ابري لو جورنال كتكلاسيهم في لو كرون ليفر. هاد لو كرون ليفر كيجمع لينا ولا il regroupe l'ensemble نتاع لي كونط شيماتيك. كل كونط عنده كل كونط عنده واحد لو كونط شيماتيك ديالو. راه كنا اللي كنا شفناه في الفيديو السابق. هادوك لي كونط شيماتيك كنجمعوهم فواحد روجيستر كبير اللي تيتسمى لو كرون ليفر. منين كنساليو لو كرون ليفر كنديروا لا بالانس. هاد لا بالانس تنجمعوا فيها لي صود اللي خرجوا لينا في لو كرون ليفر. ملي تساليو لا بالانس هذيك الساعه لونتربريز مستعده باش دير لي زيتا دو سانتيز ديالها في الاخر د العام. دونك هاد هي السلسله هكا كيفاش لا كونطابيليتي كدوز. ولكن ما تنساوش ضروري خص يكونوا لي بيس جوستيفيكاتيف، شيك بونكير، الفاكتور، هادو هما لي باز. الا ما كانوش راه ما انغيستريو حتى شي حاجه. دونك ضروري خصهم يكونوا. لو ليفر جورنال كنا شفنا لو كرون ليفر. دابا غنشوفوا لو جورنال. لو ليفر جورنال c'est un document qui enregistre de façon chronologique toutes les opérations effectuées par les entreprises. واللي كيجمع لينا les opérations اللي كديرهم l'entreprise de façon chronologique، يعني بالترتيب على حسب لي دات. اليوم غدا بعدو ضروري ما يكونش داكشي مخربق، ضروري de façon chronologique، يعني خص يكون عندهم توقيت زمني مرتبين داكشي على حسب الوقت. Le journal est considéré comme la mémoire comptable de l'entreprise. Il doit être tenu avec soin. Donc هذاك لو جورنال وين تيكون فيه كلشي، لي زاشا، لي فونت، لا كلاس دو، تيجمع فيهم توت لي كلاس كتلقاوهم في الجورنال، من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 8. نسيت ما قلت لكم في لو كور نتاع لو سي بي سي لا كلاس 8 كيجمع لينا لي كونط دو ريزولتا. هذوك لي ريزولتا اللي شفناهم في لا كلاس في لي ريزولتا ديكسبلوطاسيون فينانسيير نون كورونت افون امبو نيت، هادو كتلقاوهم في لا كلاس 8. دونك سديت القوس. دونك هاد لو جورنال كيجمع لينا كاع لي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز. حتى الا بغات تشري شي ايموبيليزاسيون كنقيدوها تنسجلوها في لو جورنال. دونك خصها تحتفظ به، خص يكون ديما نقي وما نستعملوش فيه البلونكو ما يكونش فيه الضرابي، يكون داكشي واضح وباين لي مونطون يكونوا باينين. ما خصش تكون شي حاجه غلطه تما في الجورنال، حيت الا كانت شي حاجه غلطه راه غتمشي فيها لونتربريز ابري. Donc les différentes opérations ils sont enregistrées sous forme d'articles. Ce dernier doit faire apparaître les éléments suivants. يعني ملي كنتسجلوا شي اوبيراسيون كل اوبيراسيون كتكون فواحد ان اليمون اللي كيسميتو ارتيكل. هاد الارتيكل خصو يجمع لينا هاد لي زيليمون هادو اللي هي لا دات دو لوبيراسيون، ضروري خصها تكون لا دات، لو كود نتاع لو كونط ديبيتي ولا انتيتولي دو كونط ديبيتي. يعني لو كود هو هذاك اللي كاين في البلوك كونطابل، يعني 711611 هذاك تيتسمى لو كود، ولا انتيتولي ديال نتاع لو كونط ديبيتي ولا كونط كريديتي، يعني بجوج بهم. وتيكون عندنا لي فالور دو لوبيراسيون يعني لو مونطون ou le libellé de l'opération. Le libellé هما les pièces justificatives. تكتبوا le numéro نتاع la facture, le numéro نتاع chèque bancaire, etc. دونك هاد لي زيليمون ضروري كيكونوا عندنا، خصهم يكونوا حاضرين في الارتيكل. هاد هي لا بريزونطاسيون تاع لو جورنال. دونك هنايا تيكونوا لو كود نتاع لي كونط على حساب لو كونط،
اللي غادي نخدمو اللي كاين في لوبيراسيون. هنا تيكونوا عندنا تنكتبوا لي كونط ديبيتي، لانتيتولي نتاع لو كونط ديبيتي يا اما اشا دو مارشانديز يا اما لا بنك يا اما لا كيس يا اما فورنيسور ولا كليون ولا ايتترا على حسب لوبيراسيون. تنحطوهم في الديبي. عندنا لو كونط كريديتي اللي تيكونوا خصنا نديروهم في الكريدي اللي هو لا كلاس 7 يا اما فونت يا اما فورنيسور يا اما مهم الكونط كريديتي. هنا عندنا تنكتبوا لو مونطون اللي كاين في الديبي لي ريلاتيف لهاد لو كونط ديبيتي والمونطون الكريدي كريديتي هنا على حساب لو كونط كريديتي. دونك هنا ممكن نلقاو بزاف نتاع لي كونط ديبيتي وممكن هنا نلقاو بزاف ديال لي كونط كريديتي، ماشي ضروري واحد واحد. وفي الاخير هنا تنكتبوا الليبل، هنا تنكتبوا النيميرو نتاع لا فاكتور ولا نيميرو نتاع الشيك بونكير ايتترا وهنا لا دات. وفي الاخير هذا كيتسمى ارتيكل. هذا جمع لينا كلشي، هذا كيتسمى ارتيكل، وهذا اللي موراه عاود ارتيكل واحد اخر اللي ريلاتيف اون اوتر اوبيراسيون. عاود هنايا عاود تلقاو تحت ارتيكل واحد اخر، يعني تيكون لو جورنال لو ليفر جورنال تيكون طويل، تيكون فيه بزاف نتاع لي اوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز. وما ننساوش في كل ارتيكل خصنا نلقاو ليكيليبر. الا لقينا ليكيليبر يعني على هنا كيدل على ان لوبيراسيون احترمات البارتي ولا البرينسيپ دو لا بارتي دوبل. ضروري خصنا نلقاو لا سوم نتاع المونطون ديبيتي كيساويو لا سوم تاع المونطون كريديتي في شاك اوبيراسيون، وشاك اوبيراسيون كتكون في ان ارتيكل، وشاك ارتيكل خصو يكون جمع لينا هاد لي زيليمون كلهم ضروري. غادي نديرو واحد اون بيتيت ابليكاسيون لهاد الشيء. دونك لونتربريز بيتا ا رياليزي لي اوبيراسيون سويفونت. المهم عندنا هنايا دو اوبيراسيون. عندنا لوبيراسيون دارتها في لو 2 فيفريي، وعندنا اون اوتر اوبيراسيون اللي دارتها في 7 فيفريي. في لو 2 فيفريي عندنا روتري دو لا بنك بور اليمونتي لا كيس، عندنا 10000 درهم شيك نيميرو، ها هو لو شيك. دونك هزات من البنكه باش تعمر لا كيس ديالها، هزات مليون، هزات 10000 درهم. وفي لوبيراسيون الثانيه عندنا اشا دي مارشانديز 13000 درهم، عندنا 30% réglé en espèces et le reste par chèque bancaire. chèque numéro والفاكتور numéro. donc ضروري هادو كيكونوا لي بيس جوستيفيكاتيف. donc travail à faire هادي TAF هي travail à faire. passer ces deux opérations au journal de l'entreprise بيتا. هاد travail à faire غتبقاو تشوفوها من هنا حتى ان شاء الله حتى الاخر نتاع هاد العام. هاد passer dans au journal de l'entreprise هاد les opérations هادو. دونك هاد لوبيراسيون غنكتبوها في لو جورنال، وهاد لوبيراسيون غادي نكتبوها في لو جورنال. دونك عندنا هنايا دو اوبيراسيون غادي يكون عندنا دو ارتيكل. ها عندنا دو ارتيكل. ها الارتيكل الاول ريلاتيف لوبيراسيون نتاع لو 2 ولوبيراسيون والارتيكل الثاني ريلاتيف ا لوبيراسيون لو 7 لو 2 عندنا هنايا باش عندنا دونك عندنا لا فالور د لا كيس طلعت، ولا كيس فين كاين في لا كيس كاين في لا كلاس 5 في لاكتيف. دونك هنايا لا كيس لا فالور د لا كيس طلعت حيتاش هزات لونتربريز من لا بنك باش اليمونتي لنا لا كيس. دونك لا كيس طلعت عندنا واحد اون اوغمونطاسيون د لا كيس ب 10000 درهم. دونك غادي نديروها في الديبي. ولا بنك عندنا نقصات لينا لا بنك علاش حيت لونتربريز هزات من لا بنك. دونك لا بنك اوتوماتيكمون غادي تنقص لو كونط بونكير نتاع لونتربريز غادي تنقص ب 10000 درهم. دونك درناه في الكريدي. علاش درناه في الكريدي؟ حيت لا بنك عندنا في لا كلاس 5 عندنا في لاكتيف، وقلت لكم اي فالور اي ديمينيسيون ديال فالور نتاع لو كونط لاكتيف تنديرو في الكريدي. هنايا عندنا ديمينيسيون نتاع لو كونط بونكير درناها في الكريدي. دونك هنايا تنديرو شيك لو نيميرو نتاع لو شيك هنا. هنايا في لي كود لا كيس عندنا لا كود ديالو لو كود ديالو هو 5161 ولا بنك 5141. بالنسبه هاد لي كود هادو غادي تحفظوهم مع التمارين، غادي يجيوكم ساهلين وغتحفظوهم غادي ديروهم اوتوماتيكمون. غادي ندوزو لوبيراسيون الثانيه اللي هي ديال لاشا 7 لو 7 اشا دو مارشانديز. عندنا لو كونط نتاع لو كونط 6 لا كلاس 6 اللي هو 6111. هنايا اشا ريفوندو دو مارشانديز، هذا هو لانتيتولي اللي كاين في لو بلان كونطابل ماروكان. هنايا لاشا كنديرو 13000 درهم تنديرو في الديبي بيان سور، راه هادشي شرحتو لكم في لو كور نتاع لو سي بي سي. تنديرو 13000 هذه هي لا فالور نتاع لاشا. وكيفاش لو مود دو ريغلومون كيفاش خلصات لونتربريز، خلصات بار بنك وخلصات بار كيس.
جو بونس كو لا بنك هنايا خلصت، غادي تسمحولي هنايا غيكلي 30% غيكلي اون اسبيس، يعني 30% من هاد 13000 خلصتها باغ اسبيس اون اسبيس. ملي تشوفوا اون اسبيس سي لا كيس، ولا لو ريست باغ شيك. دونك هنايا ضربناه درنا 13000 فوا 30% خرجت لينا هو هاد المونطون هذا، وداكشي اللي باقي غادي نخلصوه باغ شيك بونكير. لا بنك ولا كيس درناهم في الكريدي، علاش؟ حيتاش لا فالور ديالهم نقصت لينا باش لونتربريز خلصات لو فورنيسور ديالها. دونك هنايا ضروري تنكتبوا الشيك نيميرو ولا فاكتور، يعني لي بيلي ضروري يكونوا هنايا. وهنا خلاص لي كونط لي كود نتاع لانتيتولي ديال الكونط ديبيتي ولي كونط كريديتي. كما تلاحظوا لي كونط عندنا هنايا دو كونط في الكريدي، بيان مزيان. دونك غير المهم يكون عندنا ليكيليبر، يعني هاد لي دو مونطون اللي جمعناهم غنلقاو 13000 درهم ضروري. الا ما لقيناهمش راه عندكم غلط في الحساب، نتوما غالطين في الحساب ولا انا غلطه في الحساب. دونك كنا تنغلطوا. دونك هذا هو لو جورنال، نتمنى تكونوا فهمتوا. هذا هو اخر كور ان شاء الله. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون على تمارين على لو بيلون وعلى لو سي بي سي، باش تجيو تفهموهم. عندكم مشاكل في هاد لي دو كور هادو بالضبط في لو بيلون، تيكون عندكم مشاكل. دونك ان شاء الله غادي ندير لكم تمارين في لو بيلون وتمارين في لو سي بي سي ان شاء الله قبل ما ندوزو لي زوبيراسيون كورونت. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.